ايه ده؟ افتح يا رورو! يا رورو! افتح يا رورو! يا نهار ابيض! الساعة 8 والنور بيقطع الساعة 8. لا! ما تمشيش! انا مش متخيل حياتي من غيرك هتبقى ازاي. ايه ده؟ استر يا رب. ايه ده؟ هو انا لسه عايش؟ الجو حر قوي. ايه ده؟ ايه ده؟ العرق بينزل على عيني. ولا النور هيجي امتى بصحيح؟ ايه ده؟ ايه؟ يا فرج الله، ده انا جامد اقسم بالله النور جه. الله. طبعا. يا نهار اسوح عليا وعلى سنيني. انا بعد كده ما اتكلمش تاني. يعني انا قاعد من غير نت ولا مروحه. انا هقوم اشوف رورو راحت فين. انت فين يا رورو؟ رورو، الله يخرب بيت الرعب. رورو انت فين يا رورو؟ ايه ده؟ يا ستار يا رب. إيه يا رورو ده؟ اصحى يا رورو. رورو، يا ساتر يا رب. انت بتعمل ايه؟ ايه ده؟ انا عطشانه، الجو حر. طب انا عامل لك ايه؟ انت بتعمل ايه هنا صحيح؟ ايه يعني بعمل ايه؟ ما انا عايش زيك. انت اللي بتعملي ايه؟ هو ايه اللي بعمل ايه؟ طارق، ميه عشان شرقت. ده وقته. انت جاي تفتكرني دلوقتي؟ مش كنت قاعد على تليفونك مستقنيس في اوضتك؟ لا يا رورو، عيب عليك اللي انت بتقوليه ده يا شيخة. ده انا اكتشفت في الاخر ان انا ماليش غيرك. ماليش غيري. يخرب بيت القمر يا جماعة. جاي تفتكر سادة الرحم دلوقتي؟ وبعدين تعالي بس يا اختي يا جميلة، انت زعلانة مني في ايه دلوقتي؟ علشان انت يا لا ابني. استني بس، مش مهم خلاص. طريق مش مهم السلامة انت. ايه؟ امال فين اختي يا حبيبتي؟ اروح اخد لي انا بقى شاور وادلع نفسي واستحمى بقى. ايه ده؟ مشاور هي استحمى؟ ماشي. كنت هتزحرق. ايه ده؟ افتح يا رورو! يا رورو! افتح يا رورو! لسه ناقص 3 ساعات والنور يقطع. انا الحق استمتع بوقتي بقى. ايه يا عم اللي حصل ده؟ هو مش لسه فاضل 3 ساعات وبيقطع الساعة 8؟ ده ايه الشغلانة السودا دي؟ ايه يا روى ده؟ ايه يا ستي ده؟ هو حد يخد حد كده؟ ايه يا عم؟ كده نكون خلصنا الفيديو. يا رب نشوفكم في اي فيديو تاني، وعشان كده لازم تعمل اشتراك ولايك وشير وتفعل الجرس عشان تشوفنا تاني ونشوفك تاني وكده اهو كده اهو. واخر حاجه اكتبوا لنا كومنتات تشجيع بقى ودعم وكده، وهنطلعها كتير جدا جدا جدا، وهنطلعها على الفيديو اللي جاي ونرد عليها وبس. شكرا على الدعم، ونشوفكم في اي فيديو تاني. سلام. جماعة اقسم بالله احنا لسه مخلصين الفيديو، الكهرباء قطعت بجد بعديها بقى. يعني شايف الشارع مظلم ازاي؟ يعني انا مش عارف الكلام ده كله كان من الفيديو ولا ايه. اول ما صورناه الكهرباء قطعت على طول. ما تفهمش ده نحس ولا ده ايه بالظبط.